مقعدان في البرلمان، ما كان لا تزوير، ما كان لا قليب، ما كان لا شراء ذمم. انا انسانه زواليه ما عندي والو. محليه دخلت اكثر من 19000 صوت، ديت 6 مقاعد في المجلس الشعبي الولائي، نائب اول رئيس المجلس الشعبي الولائي. وقعت عليا تآمرات، تصفيات حسابات سياسية. كي عارفه المراة كي يقول وين يتوشيوها في الشرف. علاش نعطوا المن هب ودب نعطوا له قيمة؟ ها اخر الزمان واش فيه؟ واش يقول النبي عليه الصلاة والسلام؟ يكذب الصادق ويصدق الكاذب ويأتم الخائن، ها ويخون الامين. تكفيك هذه. والرويبضة يفتي في دين الله ويهدر بما لا يعنيه. يكفينا رانا في اخر الحال. حنا جينا بسم الله، ان شاء الله نكونوا خير ممثل. انا مش عارف واش كاين في الجعبه، بدليل اني درت حمله انتخابية، راهي فيديوهات عندي صدقيني. ومن خلال هذا المنبر نقول تحيتي خالصة لولاية الاصنام بالشباب والنساء اللي يديروا في ثقة. وزيد نقول لك حاجة ثاني en plus de ça، ديها من عندي رسمي، que هذه فوزيه طهراوي ما وعدت حتى شعبي باي حاجة. وعدت اني نكون في المستوى واللي قدرني عليها ربي نديرها ان شاء الله، وباذن الله الايام بيننا ونزيدوا نتلاقاو. شوفوا نشاطاتي على ال terrain.